نوجد راسي معاكم، وفي نفس الوقت غادي نعد لكم واحد القصة كان وقعت ليا في البدايات ديالي فاش يلاه خرجت كنحمي. اول حاجة l'écran solaire ديالي، واحد السيدة كانت عيطات ليا قالت لي اجي تخدمي ليا واحد الفيلا، قالت لي انا اللي غادي نخلصك، بحكم ان انا داتني cadeau لواحد السيدة كتجيها نحني العروسة وهل العروسة وبزاف ديال الناس. نهار الحنة مشيت عندها في الوقت شوية، كنشوف واحد الصالون عامر بالزماكريه، شي من الطاليان، شي من الميريكان، شي من الصبليون، بزاف ديال الدول، كلشي بغى يحني. حنيت اليدين والرجلين، ما عمري شفت نهار الحنة الناس كيحنيو اليدين والرجلين. رايحة في الصالون الكبير تقول لهم كلشي نقش على حسابي على حسابي. نقشت لشي 30 واحد. جا وقيته ديال الخلاص، بغيت نمشي في حالاتي، قلت لها خلصيني، جبدت ليا 300 درهم. ليا 300 درهم تاعاش؟ واش ديال العروسة ولا ديال الوحدة ولا ديال جوج؟ قالت لي تدوزي عين مورايا ونعطيك الفلوس. قلت لها انا ماشي طالباك، انا بغيت رزقي. لقاتني ديك الساعة يلاه بديت وباقا صغيرة ونيه، كملتها في قلبي ومشيت في الطريق كنبكي. هذا ال look ديالي، غنصايب شعري، غادي نلبس التكشيطه ديال الوالده وانا غادا في الطريق. قلت لها حسبي الله ونعم الوكيل. لبست التكشيطه ديال الوالده، دابا غادي نمشي للخدمة. كي جاتكم؟ عجبتني انا. تهلاو فروسكم.